خوتي اللي يعرف بوليس ولا gendarme يخدم في البراجات بعث له الفيديو هذا، الله يرضى عليك. يا ناس ما فيها والو تفوتوا فوق السلطة تاعكم ولا تخترقوا القوانين باش تعاونوا الناس اللي راهم رايحين تيزي وزو. كي تشوفوا ناس راهم رافدين معاهم matériel وفاتوا ال confinement، ولا الناس اللي تجري مع ال confinement في مور 8 تاع الليل على جال تيزي وزو، الله يرضى عليكم تسهلوا معاهم، parce que كاين خاوتنا راهم يموتوا بالجوع، راهم يموتوا بالمرض، خصهم الدواء. الله يرضى عليكم. هذا ما كان الرسالة تاعي وصلوها، دوك يرفدوها les pages، يرفدوا كاع هادية. ماذا بكم مده يومين 3 ايام قسم يلحق لهم كلش، وهذا ما كان. هذا نسرنا. اي ايا سمكر ديا. ايا واش دفعت فيه؟ ايا.